القطار. كانت الدنيا عم تشتي، كان برد برد كتير، فجأة يجي شب كتير حلو بيوقف جنبي بيفتح لي الشمسية، قرب لعندي وباسني ريحة عطره. يا الله شو كانت حلوة، يا الله ريحة عطره كانت بتجنن. يا الله ما أحلى ريحته، يا الله ما أحلى ريحة عطره. في ضو جاي من بعيد، هداك ثواني شو شو وصل القطار. القطار حملني دخلني لجوا، طلعني على القطار. بالقطار كانوا عرسان اثنين اثنين، شب وصبية شب وصبية. كنت متمنى يكون بيناتهم. ايه عزلني هون على رأسه عصوت الموسيقى. في دخان دخان هنيك، ثواني شوي، ثواني ثواني. لك العمى هداك بابا اخي وعم يرقل. شو جابوا هلا؟ لك انا اللي مجنني انه بابا مات من اسبوع. ايه مات. شو اللي جابوا هلا؟ يا الله شو جابك يا بابا؟ يا الله شو جابك يا اخي هلا؟ شو جابك؟ يا الله شو جابك يا بابا هلا؟ باب القفص مفتوح، مكدس عصافير. شو صعب علي ما رأس ينفض جناح ويطير.
إن لم يدنس ثوبكن. الحرص، الحرص أيتها الفاقدات، والصبر ثم الصبر، وحذاري، حذاري، ثم ترشس لا يغسله غير الدم، ثم ترشس لا يغسله غير الدم، ثم ترشس لا يغسله غير الدم. فلا تغفلن عينيك عن قطيعك يا راعية، فلا تغفلن عينيك عن قطيعك يا راعية. حري بنا أن نطلق الآهات وأن ندرف الدموع حتى تموت. فما زالت روحه الغالية تخيم على الحديقة والبيت والدروب والكروم، فلا يحق لكن أن تشرعن النوافل ولو نسمة هواء عابرة. علينا أن نحفظ عهده وأن نصون وده. فما غاب وإن غاب، ومن قضى زمانه وإن مضى، وسنحيا بظل أغصانه الوارفة وصدى صوته الذي يغلف أرواحنا ويبعث فيها طمأنينة حضوره البهي. ماء النهر وتاج العفة، نحمد أصوات الذهبين إلى الحصاد التي تدري في رأسي. حناجره مكتظة بالفحم، وجسدي متعطش للرواء. أطفئي غوايتها برداء الصبر، أطفئي غوايتها برداء الصبر. من يلجم هذه الفرس الضاجة في دين وحواجرها تكسر وجهك؟ احذريها، احذريها، فما هي إلا فرس الشيطان. احذريها فما هي إلا فرس الشيطان. من أين ينبعث الصهيل الطافح بالشهوات؟ من أين ينبعث الصهيل الطافح بالشهوات؟ من أين ينبعث الصهيل الطافح بالشهوات؟ رأسي. من أين ينبعث الصهيل؟ رأسي أيها الخيول الجامحة. من أين ينبعث الصهيل الطافح؟ فلن تنالي مرادك. من أين ينبعث الصهيل؟ وسنغسل بالثلج نداءاتك حتى يجف النهر وينضب ماء النبح. من أين ينبعث الصهيل الطافح؟ حتى يجف النهر. من أين وينضب ماء النبح؟ حتى يجف النهر. وينضب ماء النبع. من أين يبعد الشيخ؟ من أين يبعد؟ لماذا تطعمين لنار موت فاكهة الحياة؟ كي أطفئ النار بالنار وأمنع فاكهتي عن المتطفلين. الثمر من هز الأغصان
يتساقط في كفيه حلو المذاق شهية. أغصاني منيعة عالية لن يعدم الساعون عليها الحيلة، لن يصيبوا منها غير الخيبة. هل تسمعين؟ إنه قادم. يا رجل، أين أنت؟ تعال تعال يا رجل، تعال تعال، لا أحد هنا، لا أحد. قد مضينا ليحبسنا أرواحهن في قوالب من الجليد. تعال تعال، لا تخف. لكن قل لي، أين ذهبت؟ انتظرتك على الشاطئ فلم تأتي، بحثت عنك في الغابة فلم أجدك، مضيت إلى التلال البعيدة وتسلقت على قمم الجبال، ما وجدتك، ما وجدت أحد يشبهك. أين ذهبت يا رجل؟ أين ذهبت؟ لا مع العمال ولا رجال الشرطة ولا الفارين من العدالة. أين ذهبت؟ أين ذهبت يا رجل؟ أين ذهبت؟ لماذا؟ لماذا؟ لماذا أمطرك بوابل الأسئلة هذه؟ ها؟ لماذا؟ أنتم جنس الرجال كلكم هكذا، تلاحقوننا في كل مكان، في الشوارع، في الحدائق، في الأسواق، وما إن تبتسم الواحدة منا في وجوهكم وتدركون أنها علقت بخطافاتكم حتى تتيهون دلالا وتلحون علينا كي نرضيكم ونحقق لكم ما تشتهون. نعم، أنتم جنس الرجال هكذا. لكن أين ذهبت يا رجل؟ أين ذهبت؟ تعال تعال، ولو لبرهة قصيرة، فالبعد ولو تدري كم هو ثقيل. يا رجل تعال، تعال يا رجل تعال، تعال لا تخف، تعال يا رجل، يا رجل، يا رجل تعال، تعال. أين ذهبت؟ تعال يا رجل. بحبني؟ حبني ما بحبني، بحبني ما بحبني، بحبني بحبني ما بحبني، ما بحبني، بحبني ما بحبني، بحبني ما بحبني، بحبني. لماذا تنتهكين حرمة أحزاننا وتمضين إليه كل ليلة أيتها الفاسقة؟ وحقك لم أذهب إليه، إنه يأتي كل يوم إلى الحديقة
ويجلس قرب نافذتي. أولا تخجلين من نفسك؟ ولما أفعل وقد لون روحي بفرح جديد. سأخبر أمي كي تتكفل أمرك. أحلفك بحياتها ألا تفعلي. أما حتى أن تحفظي السر، أهون علي ألف مرة أن أخون عهدي لك من أن أخون عهدي لها. وتعرفين العاقبة يا أختي؟ بلى، وأعرف عاقبة سكوتي عن غيك وضلالك. إذا فعلي ما بدلك، ولن يثنيني حتى الموت عن لقائي. لكنه فارسي. نعم، إنه فارسي الذي يرافق أحلامي ويبعث الأمل في نفسي الخائبة. حين أراه كل ليلة يقفز فوق سور الحديقة ويلوح لي بيده ويمضي، وأمضي أنا إلى سريري معلقة بطيفه. ويحي قلبي، معلقة بطيفه؟ لا شك أنك تكذبين. ولما أكذب؟ إنها الفتنة التي تنذر بخراب هذا البيت. ماذا تقصدين؟ ماذا أقصد؟ اسمعي، علينا أن ننتزعه من قلبينا. وأقسم أن أغرس خنجرا في سويداء قلبي. كما أنت قاسية يا أخته. على قلبي قبل قلبك، وعلى روحي قبل روحك. أما أنا فأخشى أن أجاريك. تخشين أن تجاريني؟ إذن فنامي به ومعه، واسلمي له قيادك، وسأطلب المغفرة لي ولك. هاي يا حارسات بوابات الجحيم، افتحوا الأبواب، افتحوا الأبواب، لك افتحوا له، افتحوا له. دعوها. افتحوا الأبواب، لقد تأخرت عليه وما زال ينتظر. إنه الحبيب الذي ذاق طعم الكرز من شفتعي وملأ رئتيه بعطر أنفاسي، عفر أنفه بثلج عنقي ومر جبينه ببياض صدري. افتحوا له، افتحوا له، افتحوا له. أخاف أن يسأم انتظاري ويزويك وردة. افتحوا له، افتحوا له، أستحلفكن أفتحوا له، أستحلفكن أفتحوا له. افتحوا له أيتها الحاقدات المتوحشات المتعطشات لظلال الرجال. افتحوا له، افتحوا له، افتحوا له يا حارسات بوابات الجحيم، افتحوا له. فله وحده اغتسلت وتطيبت وتجملت، فلا تأخذكن الغيرة إلى الغل والضغينة يا من تراودن الرجال في أحلامكن. افتحوا له، أستهلفكن، افتحوا له، افتحوا له، افتحوا له، افتحوا له، افتحوا له يا حارسات، افتحوا له، افتحوا له. لماذا لم تنامين حتى الآن؟ لا شيء. لا شيء؟ فما الذي يطرد عن عينيك الكرم؟ لا شيء يا ابنتي، لا شيء. لعلك تنتظرينه. من؟ لا أحد، فقط ذلك الرجل الذي لمحته يأتي كل يوم خلف قضبان نافذتك. أما تستحين يا بنت؟ أما نحن فبلى، أما أنت ويح بطن الذي خلفكن بهذه الوقاحة وهذا اللسان.
علينا نقول الحق. أي حق تدعين؟ أو تنكرين بأنك تنتظرينه كل يوم؟ إنه الصمت الذي يخفي الاعتراف. وما الذي يزعجك؟ هل قد غيرت نبرة صوتك؟ والاعتراف إذن فليكن. ويلي عليك وويلي منك يا أم. ولم كل هذا العويل؟ ما كل هذا العويل؟ لا شيء، فقط لأنه الفتنة التي تنذر بخراب هذا البيت. إلى ما تلمحين؟ لا شيء، فقط اسألي أختي الصغرى وسيدهشك ما ستسمعين. هي على علم؟ لا لا ابدا ابدا، فقط هي متعلقه بفارسك. ويلي من ثمره رحمي، كنت احسب انك المتيمه الوحيده به في هذا البيت، ولست ادري ما يصيب بيتنا كل هذا البلاء. يصيبه كل هذا البلاء لانه بيت بلا شرفات. ما اتعسى البيت حين يكون بلا شرفات. ما أتعسى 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 البيت حين يكون بلا شرفات. حين تفقد الأم خنزرها ولا تتنبه لضياعه، تحوم الغربان فوق بيتها، وتطلق البومة السوداء العنان لنعيبها، وتزمزل الريح العاتية لتحرق الوجوه بجمر رمالها، ولن تهدأ حتى يلقف النهر الأضحية. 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 بخنجره الذي ورثته عنه سأحمي كرمه كي ينعم برقاده الأبدي، ولا يورث النوم بنداءاته. فلطالما أغوى الثمر اليان على نصوص الكروم، وسأروي ظما خنجره بدم الطامعين والمتسللين إلى أسوار حديقتين، فلن يصيب من ورودها إلا أسعى أشواكها. فلن يصيب من ورودها إلا لسعى أشواكها. فلن يصيب من ورودها إلا لسعى أشواكها. ولن تهدأ حتى يلقف النهر الأضحية. ولن تهدأ حتى يلقف النهر الأضحية. فلن يصيب من ورودها إلا لسع أشواكها. حتى يلقف النهر الأضحية. فلن يصيب من ورودها إلا لسع أشواكها. ولن تهدأ حتى يلقف النهر الأضحية. لقد اشتريت له خنزرا مرصعا بالياقوت، وطرست له الوسائد والأغطية بإبرة دقيقة، ووسعتها بخيوط من فضة النهر وذهب الشمس، واستأجرت له عربة تزرها خيول أربعة، ودعوت كل الصبايا ليستقبلنه معي. غدا حين يجيء سوف أدعوكم جميعا لحضور زفاف لنراقص القمر حتى الصباح. Thank you.
شعرك ذهب مغزول نور الشمس والريح قلبي صحيح ليوك مثل الفرح بيصير شعرك ذهب مغزول نور الشمس والريح قلبي صغير خيوط مثل الفرس بيصير. ما الذي دهاك يا صبية؟ أهكذا تمضين دون وداع؟ وقبل أن تطبعي قبلة لجدتك؟ أيتها الابنة العاقرة، لكن لا عليك، لا عليك يا صغيرتي، لا عليك، لا شيء هنا تستفين عليه، لا شيء، لا شيء، لا شيء، لا شيء هنا يستحق الأسف. هناك على الجانب الآخر ستحلق روحك حرة، ستلتقين الحبيب، نعم تلتقين الحبيب، صدقيني، ولن تمضي الوقت بالانتظار. لو كان أمري بيدي لذهبت معك، لكنني أخاف أن يأتي ولا يجدني. لعله سيحزن، نعم سيحزن، وأنا لا أريد له الحزن، لا أريده أن يحزن. انظري، انظري هناك نجمة الأفق تلمع في المغيب، وعلي أن أذهب للقائه. رفقتك السلامة يا صغيرتي، رفقتك السلامة، رفقتك السلامة يا صغيرتي، رفقتك السلامة يا صغيرتي. صهوت حلم جاي وقلب هالزمن راكب
على حصان.